انا جزائري، انا جزائري ونسال في هذه البلاد. انا والو، انا نخدم في الليل، نخدم في البلديه حارس في الليل. كي جيت الولاد تاعي كانوا عند امهم، راحت عند امها ولا مانيش فاهم. جيت لقيت داري مهدمه كاع، ما كان والو، ما فهمتش علاه. انا دروك ولادي راهم عند جدهم ورانا في الطواق. حاجه خليها لله تعالى. انا باش نكري ما نكريش، نخدم في البلديه ما عنديش، وهذه ملكيه تاع جدي وخوالي وامه. ما هي اللي خلتنا نبنوا هنايا، وعندنا اثبات باللي هذه الارض تاعنا. انا جزائري، انا جزائري ونسال في هذه البلاد. انا في الشارع ورانا دروك في رمضان، والله ما فهمتش هذا موسم الرحمه دروك كي هدمتونا رمضان، انا مع وليداتي، لا انت راك مع وليداتك، انا راني مفركت، رانا هنايا. خمسة عائلات. خمسة. تضرر. تضرر، ما علمونا، ما قالوا لنا، ما والو. دروك رمضان راه جاي. شاركم بها. باغي باغي الوالي شو يجي. يشوفها، يجي يشوفها هنايا. انا على بالي باللي الوالي ما يقولهاش كيما هاك، يقول لها خدم خدمتك ولا قدا بالطريق. هما الناس هاكا، الدوله تقول الا ما عينكش خدم وخرج، خلي الناس كاين اللي يخدموا. جيت نتايا جاي على اساس الطباليات وزرابي وهادو تاع مواشي هادو زياده، هدمتوهم، وفي طريقنا جيتو هدمتونا بلا ما علمتونا، ما فهمت والو. كلشي تهدم، ال chambre تاعي، الصوالح تاع الات، الكتوبه تاع المصاحف قاعدين يجبدوا لي فيهم، ارواح ارواح، قشي، قش داري، قش ولادي، مواعي. هذه في بوتليليس بريديه. Bon، بنيت هنايا، راه عندي 18 عام اللي راني ساكن هنا. راهم عندي سته بزوز وجاو هدموا لي، ما علموني، ما هضروا معايا، ما والو. تاع الارض تاع الجدود. عندي جدي زايد هنا وجد تاع الشيبانيه زايد هنا وهي زايده هنا. هما كي وخروا من مات هو سكنت انا هنا وتزوجت هنا. عيطوا لي قالوا لي راهم يهدموا لك. ما فهمتش، قلت لك كي راهم يهدموا لي شحال من عام راني ساكن هنا. كي هدموا لي هدرت مع ال maire، قلت له خويا علاه هدمت لي؟ انا رواحوا عندي. كي رحنا عنده قال لي اخويا جروا على صوالحكم، حنا خاطينا، حنا الخدمه اللي خدمناها هاشا كاين هاشا كاين. وانا عندي واش قبل ما يهدموا؟ ها؟ ما علموناش. ما علموناش، ما علموناش. راه عندي ورقه دليل باللي تهدمت le 30. كي تهدمت le 30 كتبوها le 2، وكي كتبوها le 2 جابوها le 6 في الليل، 30 نوفمبر جاو. 30 نوفمبر لقاش 2 ديسمبر. واه. متى جيت طالع لقيت دارك مهدم. كل شيء مهدم مهرس، قواعطي. قشك تماك. واه، وراه عندي فيديو مخرجين لي تم مصحف، كتوبه تاوعي تاع المصحف من تحت تراب. ورانا رايحين خويا، راني انا القش هذا مسلفيني الناس، قش طايني قش الناس باش نلبس. ورانا رايحين، انا لاني خدمه لا والو، انا نخدم الصيف، انا نسلك الناس، وليت نسلك الناس وجو انا يخربوا لي في الدار، هدموا لي الدار. انا عندي 4 شهور نخدمها في الصيف، كل عام نخدم، راني من 94 نجبد، والدوله تعرف باللي الكواعطي راهم عندهم باللي خدام. انا يعرفوني كاع، l'Algérie كاع تعرفني باللي خدام. الشتا راني قاعد، الله غير ربي اللي راه شاد عليا وصاي. دروك انا كي هدمت لي انا وين نروح؟ وين نروح؟ وين نروح؟ راني نبات عند صحابي، خاطر نبات عند هذاك، خاطر وليت ننظر، نحشم نحشم، نقول غير يصبر عليا قد ما نسلك هذه الامور تاوعي. Bon، الورقه اللي خرجوا بها والله لا غالطين غالطين. الورقه اللي راهي فيها هاد جاو على اساس يهدموا زرابي ويهدموا تاع الزياده اللي راهم مهدمين. جا عندي راح هدم لي سكنتي، سكنتي راهي فيه 18 عام، 4 ميار. جاو كل خطره منين نوري لهم الكوع تاع الارض. الرئيس شا قال؟ قال هادو اللي كانوا يبنوا maire وين كان.